أول 25 جنيه حسن زي كده 25 جنيه كم؟ 25 45 جنيه دي اللي هي الخيمة البيكة 45 بدل 75 25 برضو يبقى ب 45 جنيه 45 جنيه تيشيرت شموية 35 جنيه بصوا ده برضو هيبقى ب 60 جنيه زي كده هتبقى برضو ب 60 جنيه وش وضهر 60 جنيه ده اللي هي 45 جنيه برضو ب 50 جنيه بس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد احنا النهاردة عند مكتب الفرود للرجال بدأ الأسعار معانا من 25 جنيه موجود كل المقاسات لحد 65 اكس كمان كل حاجه في المكان نازل عليها خصومات في حاجات نزل عليها خصم كمان لحد 50% كل حاجه هنشوفها معانا النهارده في الفيديو اسعار وخامات ومقاسات العنوان بالتفصيل متصور في اخر الفيديو وهسيب لكم رقم للتواصل طول عرض الفيديو على الشاشه بس قبل ما ابدا الجوله انزلوا اضغطوا على اللايك الجميل عشان الفيديو يوصل معانا لاكبر عدد من الناس وخير الناس انفعهم للناس ونبدا الجوله على بركه الله. فين الاسعار من كام؟ الاسعار ب 25 يا باشا بدأ معانا من 25 ازيك يا احمد؟ ايه يا باشا فيديو التصفيات يا احمد بدأ ال ده ايه بقى تعال لنا كده عشان الاضاءة هنا بس يا احمد الكشاف ضارب فيها بصوا الاضاءة تمام بدأ هنا من اول 25 جنيه حاجة زي كده 25 جنيه ده تبطين الرسمة دي قطيفة يا احمد اه يا باشا تمام 25 جنيه هتفتح لنا حاجة زي كده حاجة زي الرسمة التانية ياخدوا عليهم سكرينات كده تمام ازيك يا استاذ وليد الحمد لله 25 حاجه زي كده 25 جنيه تمام الرسمه دي افتحها لنا كده نشوفها 25 بص الشيكه دي بص حاجه زي كده هتبقى كام 25 جنيه اللي مع استاذ وليد دي 25 برضو تمام في منها اشكال كتير جدا 25 بص كل ده 25 جنيه في منها اشكال والوان تمام معانا البيكا برضو عامله كام البيكا الحفر ب 30 جنيه حلو قوي قوي مقاسات ولا الوان الوان بص كل دي درجات الوان البيك كل دي تمام دي بقى البولو بتاعتنا البولو لا مقاسات برضه مقاسات دي دبل اكس انا عايزه اقول تلبس 3 اكس اه عامله كام قلنا دي دي ب 45 بصوا ده ال 2 اكس بتاعه وعامله 45 جنيه دي اللي هي الخيمه البيكا في منها لحد كام اكس لحد 4 اكس تمام ب 45 تمام ب 55 تمام ده ب 45 جنيه برضه يا باشا الجمال ده بص ده الفرو لا الخامه وهي بتتفرد طريه قوي قوي يا باشا خامتها ده واضح بص حلو قوي دي قلنا هتبقى بكام يا احمد ب 45 بس ب 45 جنيه تمام انا ب 45 75 يا ابني عرب برضه الزبون دي هتبقى بكام برضه ب 45 45 جنيه كانت ب 65 بقت ب 45 كل دي عروض وتخفيضات هنا من مكتب الفرود كانت عامله 75 دلوقتي برضه ب 45 ب 45 بدل 75 جنيه حلو قوي كل الموديلات دي بالوانها يا احمد بس وان سايز الحاجات دي لا الوان ومقاسات لحد دبل اكس اه تمام وده برضه وفي حاجات مقاسات لحد 3 اكس صح؟ اه تمام ده برضه هيبقى ب 45 جنيه 45 جنيه برضه تمام الوان ومقاسات الوان ومقاسات ورينا يا احمد كده الخامه قطن يا فندم حلو قوي تمام دي كلها اقطان بصوا حاجه زي كده برضه ده يبقى 45 جنيه برضه بس ده خمس شموات الجمال ده حلو قوي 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 لا افردوا لنا بس ياخدوا عليه سكرين كده يا احمد بصوا ده الخامه اللي هي الشمواه عامله كام 45 جنيه 45 جنيه تيشرت شمواه حلو قوي تمام مقاساته لحد دبل اكس ده اكس بس يا فندم تمام 35 جنيه بصوا حاجه زي كده برضو ده هيبقى بكام 35 جنيه مقاسات برضو مقاسات يا فندم والوان ده 35 جنيه انا عماله امسك لكم الخامات حلوه قوي وسعرها حلو قوي وده برضو هيبقى ب 35 جنيه مقاسات لحد دبل اكس مقاسات يا فندم تمام والوان برضو كده ممكن والوان برضو يا احمد صح اه موجود منه الوان اي حاجه موجود منه حلو قوي وده ب 35 برضه بص حاجه زي كده برضه دي هتبقى برضه 35 جنيه تلبيس اهو يلبس احمد كمان معانا وده الاكس لارج وفي مقاس اكبر منه تمام 35 كل ده ب 35 جنيه كل دي اشكال على فكره حلو قوي كل دي اشكال 35 تفتح لنا الاخضر ده نشوفه يا احمد بصوا الاخضر ده شكله مختلف خالص يمكن ما فتحناهوش معاكم هنا في تصوير قبل كده بصوا حاجه زي كده ده يبقى ب 35 جنيه حلو قوي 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 وده سوسته للاخر صح؟ ده سوسته يعني ممكن اندر شيرت ويتلبس كمان مفتوح حلو جدا تمام 35 جنيه 35 35 بصوا كل ده 35 جنيه كل دي عروض ال 35 تمام حاجه زي كده عامله 60
جنيه حاجه زي كده 60 دي كان ب 85 دلوقتي بقت عامله 60 جنيه حلو قوي دي الخامه انا مسكتها قبل كده صورتها قبل كده حلو قوي قوي دي لحد دبل اكس برضو تمام يبقى ورينا حاجات مقاسات خاصه في حبيبتي سالتني في التعليقات كتير على رجال المقاسات الخاصه موجود هنا برضو مقاسات خاصه تمام اطفالي وشراويل وجنس تمام ده برضه ب 60 جنيه بصوا ده برضه هيبقى ب 60 جنيه طباعه وش وظهر حلو قوي قوي لحد دبل اكس شكله تحفه شبابي حلو جدا الخامه بتاعته حلوه قوي قوي يا باشا برضه ب 60 وش وظهر بصوا حاجه زي كده هتبقى برضه ب 60 جنيه وش وظهر تمام كل ده حاجات شبابي كل الحاجات دي كانت ب 85 جنيه وب 80 دلوقتي بقت ب 60 60 جنيه بص ده برضه تحفه ده برضه ب 60 يا باشا ده برضه 60 جنيه بس ده طبع وش بس ده اللي هو زي ما يكون تحته اندر شيرت ابيض كده بيبقى باين بس الحرف بتاعه برضه عند الحور والخامات بتاعته تحفه حلوه جدا تمام كل ده مقاساته لحد دبل اكس ده ب 60 برضه يا باشا ده جديد ما صورناهوش قبل كده برضه ده رضوان احمد عادل الوان ومقاسات الوان ومقاسات وده هيبقى ب 60 جنيه برضه كل دي حاجات لوكسيات لوكسيات كانت ب 80 85 دلوقتي بقت ب 60 جنيه وده ب 60 برضه يا فندم وش وظهر بصوا ده بضاعه وش وظهر ب 60 جنيه حلو قوي لوكس برضه وده ب 60 يا باشا ايه الجمال ده يا احمد ده برضه القناه بس الله يخليك دي الخامه اللي هي البسكوته صح كده هتبقى ب 60 برضه ب 60 جنيه انا عايز اقول لكم 7 دي معموله صوف صوف بارز لبره شكلها تحفه قوي اهي بصوا الرقم ده بارز لبره دي برضه الخامه البسكوته دي برضه هحسبها ب 60 جنيه دي برضه هتبقى ب 60 جنيه الخامه دي كانت غاليه اول ما نزلت ايوه يا باشا دي كانت 85 انا عايز اقول لهم افرد لنا بس يا احمد كده ده مقاس لارج يعني انتوا متخيلين في مقاس اكس وفي دبل اكس اللارج يلبس زي اكس لارج المقاسات مرتاحه قوي بتاعته قوي فيها الوان ومقاسات تمام في الحاجات اللي مقاسها مرتاح بقول لكم لو حاجات احس انها صغيره شويه بقول لكم في المقاس حاجه زي كده يا باشا ب 50 جنيه دي هتبقى ب 50 جنيه دي مقاسه لحد دبل اكس برضه صح كده حلوه قوي قوي والوان برضه وخامتها تقيله حلوه جدا دي هي مش اوتينيات بس تقيله وحلوه دي ب 65 دي البسكوته برضه 65 دي حاجه تاني وده تطريز ولا طباعه؟ لا طباعه عشان في منها ساعات بيبقى تطريز دي طباعه عامله 65 تمام ده اللارج انا عايز اقول لكم الخامه البسكوته اللي شفتها هنا الموديلات كلها مقاساتها مرتاحه قوي ده برضه باشا ب 60 جنيه عايز اقول لكم ده الشياكه في اللبس ده اللارج بتاعه موجود لحد دبل اكس بكام؟ ده ب 60 جنيه ب 60 جنيه موتني يا باشا والطبعه بتاعته حلوه ما تشققش دي ولا تقشر ولا حاجه الطبعه دي تمام حلو قوي وده برضه ب 60 يا فندم سمايل بخاطر الممثل عامل ده 60 جنيه برضه 60 جنيه ده الاكس لارج انا عايز اقول لكم لبس دبل اكس كمان مش هبصي المقاس حلو قوي قوي لا من غير مطه كمان يا احمد والله يلبس زي دبل اكس حلوه جدا الحاجات اللوكسيات دي بتبقى مقاساتها مرتاحه قوي اكتر من حاجات الشعب تمام بصوا حاجه زي كده برضو هتبقى 60 ده اكس لارج انا عايز اقول لكم بصوا مقاس اكس لارج قد ايه يعني دبل اكس تقريبا والدبل اكس يلبس زي 3 اكس ده ب 60 جنيه برضه ده بقى تطريز عشان التاني كان طبعه قلت لكم بصوا اوريه لكم بس حلو قوي ده برضو هيبقى بكام يا احمد ده ب 60 جنيه برضه ده هيبقى ب 60 جنيه برضه بسكوته وده تطريز انا عاملها ده عشان خاطر القناه برضه عشان خاطر الناس اللي بتجنن واللي يجي يا جماعه ما يطلعش مع سمسار عشان احمد نسي يقول لكم في اول الفيديو ما حدش يطلع مع اي سمسار تطلعوا لوحدكم ده برضه باشا ب 60 جنيه حاجه زي كده برضه هيبقى ب 60 جنيه شكله تحفه الرسمه دي بتختلف في رسومات منها صح؟ ده تمام دي هيبقى بكام قلنا يا احمد؟ دي ب 60 جنيه ب 60 جنيه وفي منه رسومات والوان ثانيه تمام كده برضه ب 60 ده برضه هيبقى ب 60 الجمال ده كل الحاجات حلوة دي كانت ده بقى لوحده الياجون ده معروف الياجون انا واخده منكم تيشيرتات ياجون ده كان ب 85 جنيه اساسا ده كان ب 85 حلو قوي ده ب 60 جنيه برضه ياجون برضه ده برضه هيبقى ب 60 جنيه البسكوت ده لارج يعني انتوا شايفين المقاس عامل ازاي لارج يعني لو عندك حد بيلبس 3 اكس خذوا له 2 اكس من ده ده برضه باشا ب 60 جنيه بصوا حاجه زي كده برضه هتبقى ب 60 جنيه التيشيرت ده 60 جنيه ده اللارج بتاعه يا جماعه يعني في مقاسين اكبر كمان اللارج يلبس احمد تمام دي الخامه اللي هي المشحمه بيقولوا ساعات قطيفه او مشحمه الخامه اسمها كده عامله كام دي برضه؟
دي ب 65 جنيه بس. 65 جنيه بألوانها يا احمد. صح؟ الوان يا فندم. ومقاسات. ومقاسات حلوه قوي قوي. والقمطرية دي كانت ب 90 جنيه. كانت ب 90 بقت بكام؟ كانت ب 85 جنيه. دلوقتي انا عارضها ب 65 جنيه. ب 65 بدل 90، حلوه قوي. تمام. بصوا حاجه زي كده برضه هيبقى ب 60 جنيه. طباعة وش وده ب 60 جنيه. ده ب 60 يا باشا. ده الياجون. الجمال ده. ده الياجون ده برضه هيبقى ب 60 جنيه. حلو قوي. حاجه زي كده ب 45. حاجه زي كده يبقى بكام؟ 45. ما تشدش بس البتاع قوي عشان يبان معايا. اه عشان اعرفك ان هي الاكره. بص الاكره حلوه قوي. اعدلها لنا طيب. ياخدوا عليها سكرين للسعر. دي شكلها تحفه قوي. دي بص الشغل استرس بقى والشغل عالي قوي. عامله كام دي قلنا؟ ب 45. 45 جنيه. والله شكلها حلو قوي. ده برده ب 60 جنيه يا فندم. ده طباعه وش وظهر هيبقى برده ب 60 جنيه. تمام. هنخش بقى على المقاسات الكبيره. اه المقاسات الخاصه. تمام. معانا المقاسات الخاصه بقى اللي كانوا بيسالوا عليها. عامله كام؟ ب 75 جنيه. 75 جنيه لحد كام اكس؟ لحد مقاسات يا فندم لحد اكس لارج لحد 5 اكس. لحد 5 اكس ب 75 جنيه. الخامه عامله ايه؟ الخامه دي القطنيات حلوه قوي برده. ما توبرش دي يا احمد. لا يا فندم. لا ما توبرش. وانا الناس خدت منها كذا مره وبيقولوا عليها تاني مره واثنين وثلاثه. تمام. اعدل لنا البيكا بقى. ياخدوا على سكرين. البولو عامله كام البولو؟ دي ب 75 برضه. ب 75 جنيه. دي كانت ب 100 جنيه. دي كانت ب 100 جنيه دلوقتي ب 75 جنيه. بألوانها يا احمد. اه الوان يا باشا. الوان متاحه منها. ده ب 75 برضه. وده 75. وده برضه. ده زراير. بس وش واسع عامل ازاي؟ 3 اكس ما شاء الله عليه. تمام. 75 برضه. تمام. في ايه معانا تاني؟ البولو الخاص اللي هو بتاعنا. البولو الخاص. اه. ده 3 اكس بتاعه ما شاء الله عليه. عامل كام ده؟ ده ب 55 جنيه. ب 55 جنيه؟ اه. حلو والله. ده البولو. ده البولو 55 جنيه. بص يا فندم الوانه برضه اهي. خدي برضه الالوان بتاعه. سكرين. الرصاصي بتاعه والجري تحفه يعني. السيلفر والجري تحفه. حلو قوي. دي الزيت كل درجات الوانه متاحه. دول الموديلات اللي فيها 3 اكس بس يا احمد. اه. صح كده؟ تمام. في ايه معانا تاني؟ والنبيتي. والنبيتي. كل دي الوانه بمقاسات. تمام. حلو قوي. في ايه معانا تاني؟ الحاجات دي الياقه برضه يا احمد؟ اه ده برضه ب 45 جنيه. ده الياقه ب 45 جنيه بس ده مقاس واحد صح؟ ده الياقه 45 جنيه. شباب. تمام. شباب زي لارج اكس لارج ما يلبسش اكتر من كده عشان بس الامانه. تمام. في ايه تاني معانا؟ ده الياقه واقفه. دي الياقه واقفه. ده برضه وان سايز؟ اه. ده برضه ب 50 جنيه بس مقاس واحد برضه زي تلبيس اكس لارج بس الخامه تحفه. 50 جنيه حلو قوي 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 بجد. تمام. قطن على فزور. تمام. الاكرا بيمط معانا حلو قوي. تمام يا احمد. كده خلصت جوله التيشيرتات. استنوا جوله ثانيه من هنا من المكان الاطفالي والشراويل والبناطيل. الاسعار هنا بجد ببلاش. العنوان بالتفصيل هسيبه لكم موجود في اول تعليق مثبت وهسيب لكم رقم للتواصل طول عرض الفيديو على الشاشه. واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان. انا بصور لكم من قلب عمارة بزرع. ده اقرب فيو اعرف اوريكم فيه الشارع والعلامات المميزه اللي توديكوا لحد هناك. احنا واقفين دلوقتي في وش جراش العتبه على طول. قدامنا ده فتحه خير وحامل المسك. والشارع اللي في الوسط ده على طول بنخرج منه من محطه مترو العتبه. يعني هتركبوا من اي محطه مترو وتنزلوا محطه مترو العتبه هتخرجوا من الشارع اللي جنب الجراش وكمان جنبه من اليمه الثانيه. يعني هيبقى على يمينكم المسرح القومي اللي هعمل لكم عليه زوم زي ما انتم شايفين كده. ده المسرح القومي. اول ما هتخرجوا على طول من الشارع بتاع محطة المترو هتلاقوا المسرح القومي ده على يمينكم والجراش هنا على شمالكم. معايا عندنا حامل المسك وفتحة خير. بصوا زي ما انتم شايفين كده احنا العمارة اللي في وشها على طول. ولو وقفتوا هنا وسألتوا كمان فين عمارة بزرعة هيقولوا لكم على طول مشهورة جدا ومعروفة هناك. احنا النهاردة بقى كنا عند مكتب الفيرود في عمارة بزرعة. ما تنسونيش في اللايك واشوفكم على خير في جولة جديدة ان شاء الله.